السلام عليكم. أهلا بيكم في قناتي هانور آرت. من طلبات متابعيني القناة هي إن أنا أعمل شنطة كروس مدورة بالكنفا البلاستيك. الكنفا البلاستيك ديت ما كانتش متوفرة في مصر، وحاولت إن أنا أدور عليها في أكتر من مكان، وكان المتوفر هو البلاستيك المدور ولكن مقاسات كبيرة، والقطعة البلاستيك الطويلة دي ما كانتش متوفرة. فاشتريت الكنفا البلاستيك من علي إكسبريس، وده مقاس صغير، والقطع مقصوصة جاهزة. المقاسات عندي 17.5 سنتيمتر، ده هيكون قطر الدايرة. القطعتين قد بعض بالظبط، والمربعات كبيرة مقاس 4 ملي. المربعات في الأطراف هتكون متآكلة أو مش مكتملة بالشكل ده. أما بالنسبة للقطع البلاستيك الطويلة هيكون عرضها 5 سنتيمتر، وبالنسبة لطولها هيكون 58 سنتيمتر. الجزء الخاص بالسوستة هيكون عرضه 2 سنتيمتر. هيكون معايا حلقتين من المعدن سوستة نكون نوعها كويس، ويكون طولها مناسب لطول الجزء الخاص بالسوستة، ومعايا سلسلة من المعدن أو حزام بيتركبوا في الحلقات المعدنية الموجودة في الشنطة من هنا. هستعمل خيط الجلد الصناعي. استعملت الخيط ده قبل كده في شنط، ويتبقي مني نص بكرة من كل لون، ولأن مقاس الشنطة صغير فالخيط ده هيكفي. الغرز هتتعمل بميل، فالغرز ممكن ان انا اخليها بشكل مستقيم لو انا لفيت الدايرة بالشكل ده والميل بقى في الاتجاه ده، فانا هشتغل بشكل مستقيم، ولكن المربعات هتكون بميل. فهدخل ابرة في اول مربع واسحب الخيط، بعد كده اعد 3 مربعات من اول مربع دخل فيه الخيط من اول هنا، وخلي بالي ان الخيط لازم يكون مبروم. اعد من اول مربع 1 2 3 واسحب الخيط. بثبت طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية وأبرم الخيط، وبعد كده أجي في المربع اللي جنبيه على طول من هنا وأسحب الخيط، وبعد من أول مربع سحبت منه الخيط 1 2 3. المربع التالت هسحب الخيط. الغرزة مش جديدة، عملتها معاكم قبل كده، ولكن الفرق هنا إن أنا عملتها على مربعات كبيرة النهاردة وبخيط الجلد الصناعي. بسحب الخيط وببدأ أكرر الغرزة مرة تانية من أول هنا. بدخل الإبرة في المربع ده، المربع الموجود في النص بين المربعين، وبسحب الإبرة وأعد 3 مربعات من بداية دخول الخيط. من أول فين؟ من أول هنا. هعد من أول هنا 1 2 3 بنفس الاتجاه، وبسحب الخيط. أي مشكلة في الخيط بعدلها بالإبرة. هكرر الغرزة بالعرض وأسحب الإبرة من المربع ده، وأعد 3 مربعات وأسحب الخيط بالعرض. الغرزة عبارة عن حرف تي ولكن ماشي بميل. هكرر الغرزة بنفس الطريقة. بدخل إبرة في النص وبعد 3 مربعات من بداية دخول الخيط 1 2 3 وأسحب الخيط. بعد كده بعمل غرزة بالعرض زيها بالظبط. من أول هنا بسحب الخيط بالعرض، وهكمل الغرز لغاية نهاية الصف بنفس الطريقة. وصلت لنهاية الصف وانتهت المربعات بوجود مربع مش مكتمل، وسحبت منه الإبرة ودخلت الخيط. لو أنا مش هقدر وحاسة ان انا ممكن اقطع البلاستيك والمربع ده ممكن استعمله تاني في الربط، فممكن ادخل إبرة في المربع اللي قبليه، وده هيكون شكل الغرز من الناحية التانية. وبسحب طرف الخيط الإبرة ما بين الغرز.
وده هيكون نمط الغرزة الأساسي، وده هيكون شكل الغرز لما هتتكرر بالشكل ده، 3 بالطول و3 بالعرض، وهتكون المربعات بميل. هبدأ في الصف التاني من المربع اللي في النص بالظبط من أول غرزة، وأعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 وأسحب الخيط. من المربع اللي في النص تحت الخيط بسحب الإبرة وبسحب الخيط، وهعد 3 مربعات. هنا عندي المربع التالت مش مكتمل، ممكن أدخل إبرة في المربع ده، وممكن أدخله في المربع اللي قبليه. منحنى الدايرة هيأثر بشكل كبير على نهاية الصفوف، فالصفوف مش دايما هتنتهي ب3، فلو حسيت ان انا مش هقدر ادخله في المربعات الموجودة في الاطراف، فممكن ادخلها في المربع اللي قبليه على طول. هطلع تاني فوق وابدأ اكرر الغرز بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها في الصف الاول. واخلي بالي هنا ان انا لما بسحب الابرة من هنا وادخلها بعد 3 مربعات هدخلها تحت الخيط في الصف الاول في المربع ده، واكمل الغرز لنهاية الصف بنفس الطريقة. لما وصلت لنهاية الصف اتبقى معايا مربع واحد بس، فهكمل فيه الغرزة بالشكل ده. يبقى ده هيكون شكل الغرز وبدايتها ونهايتها. طيب انا هتجه دلوقتي ناحية طرف الدايرة علشان نشوف مع بعض ازاي الغرز هيكون شكلها في اطراف المنحنيات الموجودة في الدايرة. هاجي هنا من النص بالظبط واسحب الخيط من اول صف بدأت فيه، وبعد ما اسحب الخيط بقى هنا عندي مربع واحد، مفيش 3 مربعات، فهكمل على المربع الواحد. هرتفع هلاقي عندي 3 مربعات، فهاجي عند المربع التالت واسحب الخيط. يبقى انا عندي بداية الصف الغرزة غير مكتملة، فهكمل الغرز بعد كده بغرز مكتملة وغرز عادية لنهاية الصف زي بالنمط اللي انا بدأت بيه. وده هيكون معايا شكل النمط لو اكتر من غرزة واكتر من صف. طيب وصلت لنهاية الصف، هنا متبقي معايا مربع واحد بالعرض ولا 3، متبقي معايا هنا 3 مربعات بالعرض، فهسحب الخيط وأعد 3 مربعات، المربع التالت تحت الخيط في النص بالظبط، وبسحب الخيط. يبقى انتهت معايا الغرزة بالشكل ده. هل ممكن أكمل غرزة كمان؟ دي حاجة ترجع لي، لو أنا حسيت إن المربع ممكن يتقطع، البلاستيك ممكن يتقطع في الجزء ده، فممكن ما اعملهوش واكتفي بنهاية الصف دي. لو حسيت ان انا هقدر، فانا دلوقتي سحبت الخيط من اخر مربع موجود عندي في الصف بالشكل ده. هبدأ في الصف اللي بعديه من تحت الخيط من النص بالظبط، ومفيش 3 مربعات، عندي مربع واحد بس، فهسحب
الخيط. خلي بالي هنا يعني لازم اكون حذرة جدا مع البلاستيك ان انا مقطعش البلاستيك. هسحب الخيط على مربع واحد واعمل زي ما عملت قبل كده، هعد 3 مربعات وارتفع 3 مربعات واسحب الخيط. بعد كده هيكون عندي مساحة كافية ان انا اكمل الغرز بالنمط اللي انا بدأت بيه. وصلت لنهاية الصف، هدخل الإبرة تحت الخيط من النص وهلاقي متبقي معايا مربع واحد بس، فهسحب فيه الخيط وأنهي الصف على مربع واحد بس مش 3، لأن ده اللي متبقي معايا في منحنى الدايرة. هبدأ في الصف اللي بعديه وهعد 3 مربعات. المربع التالت هنا مش مكتمل، هدخل فيه الإبرة. لو صعب وممكن أقطع البلاستيك بلاش، هدخل الإبرة في المربع اللي قبليه، مش لازم 3. وبعد كده هبدأ ان انا اكمل الغرز. هنا هنزل تحت متبقي عندي مربع واحد، فهسحب الابرة واسحب الخيط على مربع واحد، ولما هرتفع هيكون عندي مساحة كافية ان انا اكمل الصف بالنمط اللي انا بدأت بيه. وصلت لنهاية الصف بالعرض. المفروض ان انا هعمل غرزة بالعرض، فعندي مربعين 2 بس، فهسحب الخيط في المربعين دول واقفل الصف على كده. هبدأ دلوقتي أقرب من المنحنى الدايرة وأقرب من طرف البلاستيك، وهتبدأ الصفوف دلوقتي تكون مش مكتملة في الأطراف، فهكمل الغرز على قد ما موجود عندي من مربعات. لو المربعات مش مكتملة أو ممكن أقطع فيها البلاستيك بلاش، هدخلها في مربعات مكتملة أفضل. الغرز بالعرض أو بالطول بكملها على المتوفر عندي، يعني بوصل لنهاية الصف المربعات الموجودة عندي في الأطراف بكمل عليها الغرز زي ما احنا هنشوف دلوقتي.
ممكن الغرز تنتهي بالشكل ده، وممكن اغير نهاية الصفوف الغرز بشكل مختلف. فدلوقتي انا هكمل الغرز بالعرض بالشكل ده، وده مش افضل حاجة. انا ممكن بدل ما اسحب الخيط على 3 ممكن اسحبه على 4 زي ما هنشوف بعد كده. بس انا دلوقتي كملت الغرز بالعرض على قد ما موجود معايا من مربعات. نيجي نشوف دلوقتي الدايرة التانية قفلتها ازاي. الدايرة التانية قفلتها بشكل مختلف شوية، بدل ما اسحب على 3 وعلى 2 طولت شوية عدد المربعات وسحبت الخيط على 4 مربعات، وهنا سحبته على 3 وأحيانا 2. أنا شايفة إن الشكل ده أفضل من نهاية الغرز في الدايرة الأولى. وفي هنا لسه عندي فراغات ما اكتملتش، لسه هنا هعمل غرز بالعرض، وفي لسه مربعات غير مكتملة هسيبها مش هشتغل فيها. فده هيكون شكل الدايرتين بعد ما انتهت الغرز. ولازم افكر في غرز الربط، هل ممكن ادخل الابرة في مربع زي ده دخل فيه خيطين؟ بجرب هنا الاول، بدخل جزء صغير من الخيط مش بسحب جزء كبير، وبجرب الخيط هيعدي ولا مش هيعدي. لو لقيت انه صعب ومستحيل فبلاش اضغط على البلاستيك، وممكن الغرزة دي افكها وارجع مربع واحد بس لورا علشان اسيب مساحة للربط. طيب دلوقتي انا عايزة اشوف دوران الدايرة الواحدة هيكون مقاسه قد ايه. فبجيب المتر وبقيس، هنلاقي مقاس الدوران هيكون بالظبط 55.5 سنتيمتر. لو رجعنا لمقاسات البلاستيك وخصوصا القطع المستطيلة، القطعة الطويلة دي كان مقاسها 58 سنتيمتر، ومقاس دوران الدايرة 55.5 سنتيمتر، يعني في فرق 2.5 سنتيمتر. فلما أربط القطع البلاستيك على الدوران هيكون في زيادة في البلاستيك. هسيب 5 صفوف من كل طرف من أطراف البلاستيك، مش هكمل عليه الغرز، هسيب الجزء ده فاضي، ومن الناحية التانية كذلك هسيب 5 صفوف تقريبا مش هشتغل فيهم الغرز. الزيادة في أطراف البلاستيك دي هتكون مهمة علشان أربط الطرفين مع بعض بالشكل ده، وهحط أطراف البلاستيك مع بعضها. يبقى لما أقفل البلاستيك مع بعض هيكون عندي فيه هنا زيادة، هربط القطعتين مع بعض بالشكل ده، وهيتربطوا عن طريق الغرز. هكمل الغرز على قطعتين من البلاستيك أو على الأطراف البلاستيك. انتهى الجزء الأول، شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثاني.